اعزائي الكرام، اعزائي الكرام، وناري الخوت المغاربة طاحوا على الكود ديال القوة الهاربه. قال لكم الخوت صافي بلا ما نبقاو نتعايروا معاهم، ونبقاو نحطوا لهم على الخريطة صافي، الخريطة هي تجاوبهم. خوت على اللي دخل يدير لنا ديك j'aime واللي ما دايرش abonné يديرها، وراه عرفتي اليوم الحلقة الاخر. ترى ناري الخوت عرفتي الكراغله مع من طاحوا مع شعب سبيطار عليهم. ترى نحمقوهم بالضحك. واش ما في اخباركمش الخوت؟ اخر الاخبار. وقال لك راه الماتش هيتعاود. السلام عليكم. وعليكم السلام اصحيبي، اش كاين تما؟ هاد الخبر جاني دروك الرسمي. والله يسمعنا اخبار خير اصحيبي. اش من اخبار؟ واحد صاحبي يسكن في وهران، خوه يسكن في la Suisse، يخدم plombier، لغاو له الفيفا يخدم لهم واحد ال tuyau تما تاع الماء. وايلي وايلي وايلي، ترى الاخر في السلوقيه الخوت. دابا الفيفا شو قداش معيطه ال plombier من ششائر باش يصايب لهم ال tuyau. ال tuyau تما تاع الماء. سير اخي ال tuyau تاع الماء كمل. donc كي دخل باش يشوف اجبر الرئيس تاع الفيفا مع les journalistes و les directeurs centraux وهادي يتحاوروا بيناتهم. وناري الخوت، انا راه كنت تسحاب لي واش فيهم مع جوج فيسات، واحد الكذوب وواحد ديال الشفرة. وساعات طلعت فيهم 100 ريال ديال الفيسات، وكل vis يا vis، وتزاد لهم حتى هاد ال vis هذا ديال التصناط. وقال لك عيطوا لي الناس عيصايب لهم روبيني، وسمعهم بان الماتش غيتعاود. دابا قلت لكم يتعاود، هذه الرسمي وسمعها هو. ولكن اصحيبي دابا انت شنو كتقول في هاد الهضرة هادي؟ واش كذوب ولا صح؟ بصح مانيش عارف واش الماتش هو اللي يتعاود ولا ال tuyau تاع الماء اللي كان يبرديه هو اللي يتعاود. بصح مانيش عارف واش الماتش هو اللي يتعاود ولا ال tuyau تاع الماء اللي كان يبرديه هو اللي يتعاود. المهم انا كي يقولوا لي نعاود نقول لكم، والسلام عليكم. وناري الخوت ناري، كيعطيو الوشايه الكاذبة صاليه، الوشايه الكاذبة وتوصل المعلومة الغلطة. كملوا معنا عاجل. قال لك اودي يا سيدي راه شفناها في beIN Sport وكل شيء داروها بالاخبار. عاجل لجنة الاستئناف قال لك ترفض الطعن ديال الاتحاد الجزائري اللي البارح الناس كانت تقول لهم اودي راه كاين مشكلة. قال لك اودي هذاك التريكو معتمد من la CAF ولعبوا به les matchs كاملين. ترى ناري الخوت راه دياولهم عياهم ما يشرحوا ليهم بالخوشيبات ولا بغاو يفهموا. قلنا لكم اودي هذاك التريكو راه معتمد، راه الاتحاد الجزائري هي اللي خاسرة في l'affaire، وها الاتحاد الجزائري غادي تخسر الماتش ب 3-0، تزيد ممكن تجيك عقوبه من la CAF ولا من الفيفا ولا ما على باليش، ممكن يطيحوا علينا بشي حوايج. وهذا الشيء راه بحال شتي بعينيك اصاحبي. باقي غينزلوا عليهم شي حوايج. كيفاش غادي نحلوا هذا المشكل؟ اصاحبي راك كتبان لي غا كتصدع راسك وصافي، راه المشكل تحال صافي. المغاربة عاقوا لهم بالضبره فين كاينه، ولاو غا كيجبدوا لهم الخريطة كينسحبوا راسهم بلا ما نصدعوا راسهم. الطاس مليون في المليون تحكم لصالح نهضة بركان. ولكن اصاحبي زيد شرح لهم اللي يقول لك ظلمناهم ولا شي حاجة. لانه الملف ديال نهضة بركان سليم، لعبوا به les matchs كاملين. نعم اصاحبي، الشيء راه تيقول لكم الخوت شهادة شاهد من اهلها صافي. هو السيد منهم تيقول لهم الحقيقة. والتريكو هذاك معتمد من la CAF، يعني ماشي حتى بغاو يلعبوا معاهم عاد زعما داروا الخريطة exprès، يعني الخريطة راه مصادقه على la CAN من شحال هادي. فهمتوا الغلطة فين؟ فين؟ ناري الخوت دابا الا جاو يسمعوا هاد السيد هذا كيهضر يقول لك عاوتاني مخلصينو المراك باش يشد معاهم زور. تا دخلنا عليك بالله صحيبي واش ما سمعتيهمش، راه قال لك راه الماتش غيتعاود. غادي نمشيو عاود درك نسترحوا عباد الله، الماتش يتعاود، الماتش ما كانش، ما مشينا وصافي. المهم كارثة وصافي من الاخر، نجيبوها من الاخر كارثة. ترى ناري الخوت دبانتهم بقات كتزنزن كتزنزن تا طاحت في واحد الكاس فيه l'acide. لانه غدوه ما نقدروا ندخلوا la CAF، غادي نوليو في مشاكل، دخلنا في مشاكل كبيره، الله يجيب الخير. عرفتوا الخوت على التصرفات هادو اللي تيبقاو يديروا، التصرفات البعلوكيه ولا الصيبيانيه ولا ما عرفتش يقولوا ليها، راه يقدروا يتمنعوا من كره كاع، فهمتي؟ نتوما ملعبه ما والو. المهم بركان ربحت الماتش بصحتهم، ربحوا على البساط لانهم قانونيا يستاهلوه، وقانونيا كان عندهم الحق لانهم لعبوا به من les matchs الاولى هذه 3 سنين، ماشي حتى اليوم. حتى راه قال لك لما تحكي زابورك يا داود، هما راه تخلط لهم l'aller مع ال retour، ها الخريطه، ها اتي دحميس، ها الصحراء المغربيه، واللي زايد مرونهم كاع هو القجع. القجع déjà وحده يغلب دولة تاعنا بها بتبون ب l'armée تاعها بكيما دارت. وراه قال لكم عاول البارح اشرف بن المدن. بشعبها وبدولتها، بمخزنها، بشنقريحتها، بطبونها. القجع déjà وحده يغلب دولة تاعنا بها بتبون ب l'armée تاعها بكيما دارت، alors imaginez يجوا معاه الاخرين. ومن هاد الناحية استاذ، الا مشاو التجاوب مع الاخرين او غيحيدوا لكم السراول. Alors imaginez يجوا معاه الاخرين. داكشي اللي دارت فيكم ماماكم فرنسا غيكون triplé. القضية غتكون قاصحة شي شويه. المغاربة ما راهمش مسوقين، كي قال لك هما ما راهمش مسوقيننا. والله صحيبي ما كذبت يا صحيبي، والله ما تسوقنا دابا، ما تسوقنا لا الحد ديال الكاموني، لا الاثنين ديال عين عوده، لا الثلاث ديال سيدي يحيى، لا ربع اصلا ما كاينش حتى الخميس. الخميس نمشيو نتسوقوا ان شاء الله. لا الملك مسوق لنا ولا الحكومة ولا رئيس الحكومة ولا الدولة تاعهم ولا البرلمان. وراه تيسحاب لهم واش الناس عندنا حنا عام سالين عام تكين، وترى الناس ما مسالياش، وترى انا هو ابسط واحد في هذا المغرب هذا كامل وما عنديش حتى الوقت فين ندير حلقه. راهم حاطين القجع دايرينه في كفة والدولة الجزائرية بإسرها، رانا نقولوا بإسرها بما فيها من تبون حتى ال facteur، حاطينه في كفة. ايوا راه حيت حنا عارفين السي القجع راه حجرات قايله عليكم اصحابي، فهمتي؟ هو راه تزاد بالقوة اصحابي، القوة الضاربة وانتم القوة الهاربه، ديما رابحكم ب10-0 مسبق عليكم. والمشكل c'est que toujours القجع يغلب. هو راه كيربحهم وما كيعرفوش حتى علاش ربحهم اصحابي، حيت هو راه سميتو فوزي، راه ديما رابح اصحابي، فائز. هذا هو المشكل، هذه هي اللي باغيين نندب على جالها انا يا حناكي حتى نلحق العظم. وعقدي الغرض اصحابي، قضي الغرض، العيد قرب اصحابي، تي الا ما لقيتي باش تندب نصيفطو لك اصحابي. القجع وحده ما هو لا وزير ولا برلماني ولا رئيس الحكومة ولا حتى حاجة، غالب دولة نتاعنا من تبون حتى قاعدين يبكوا ويهضروا غير عليه. وترى عندنا صحيبي حنا عا واحد صحيبي فيه 40 مليون ديال البشر، واحد نطلقوا على الشاشائر يخليها. هذه تندب، تستاهل تندب عليها ولا ما تستاهلش؟ الله اعلم اصحيبي، ها جاوب جاوب البطل جاوب. انا بالنسبة ليا تستاهل تندب عليها، ماشي غير حناكك. وإلا ما ندبتيش عليها حناكك اصحيبي، شنو غتندب عليها؟ عندك تمشي تقول لنا غندب عليها الهبيله. نندب عليها الركبة تاعي حتى نوصل للعرقوب. هاي لو وصلتي للعرقوب اصحيبي راه انت ما في خير، ومع كاينه الحرارة غتلقاهم كيتسناوك. نعم سيدي. نعم سيدي. اجي الخوت، ما فراسكمش سميه العزيزة راه قال لك مشى لتونس. لا ما يمكنش الخوت، والله ما يمكن بالله، وتجمعوا المشاغبون. ناري الخوت، السي المونتاج ديال هاد اللقطة هادي ومطلوب حي ولا ميت. ناري فينك الطهاري فينك، اما شتيش الزي زي ونسيتي الموضوع اصحيبي. حسبتوني نسيتوا هذا الموضوع. عرفتوا الخوت في الشاشائر راه ما تتذكرش السمية ديال الطهاري، حيت عارفين راسهم عاد يذكروا يبات معاهم بشي live عاوتاني. والله ننيكم ايها الجنرال، حسبتوني واقيلا نسيتوا الموضوع هذا. داكشي اللي قلنا مع راسنا صحيبي، معاش كريتيتي هاد الايامات عليهم، قلنا ياك ما الطهاري تقاد ليه المازوط. كنت لاهي رحت لباري، عندي مسيره، عندي مشاكل، بصح درك راني قاعد لكم. درك بارطاجيو اخاوتي ال live اليوم نيكم. بارطاجيو الخوت، بارطاجيو وخليو السيد يدير خدمته. اليوم السوا تاعكم منيك لكم ايها الجنرالات. دوك نروحوا لتبون ولد اللي راح لتونس. حتى راني كنت عارف الخوت ما غيفلتوش. او السمية العزيزة مشى لتونس ويفلتوا الطهاري. الطهاري واخا تكون فيه الموت يحيى يقول لهم مع العار عطيوني 2 دقائق ديال ال live ونمشي. راح لتونس اخويا تبون، هاي. ترى قال لك مشى حقا ما تحقا يدير اتحاد المغاربي. واش كاين شي اتحاد المغاربي بلا مغرب؟ ما يمكنش. تبون راح لتونس، واش راح يدير؟ حب يدير الاتحاد المغاربي. قول والله يا راجل الزهرة الخانزة، باه دير الاتحاد باه الزهرة ها. العار الخوتي لما يقولوا لي دابا واش مرات السمية العزيزة سميتها الزهره، حيت انا كنشوف اللي كيشطب به كاع الارض كيقول لي مرت الزهره، مرت الزهرة ولا راجل الزهره. استغفر الله. وش عندها تونس؟ نيك عمري نكتلها باباها تونس، بسبابكم نتوما التوانسة يا ربك داروا ثوره. كيفاش اصحيبي داروا ثوره؟ علاش غيديروا هاد الثورة اصاحبي؟ داروا ثورة رائعه، وشكون اللي ناكهم؟ هم الجنرالات الجزائريين، الجنرالات تاع الجزائر هما اللي ناكوا الثورة تاع تونس ورجعوا ربهم لل zéro. وناري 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 الخوت، شحال باركين مسعودين. وترى الحاجة اللي داروا فيها يديهم ما كتسخرش، وترى تقول اصاحبي اللي دعا فيهم مات. رجعوهم لتحت الصفر بسبب الحكم في الجزائر. هادشي كامل داروه فيهم، ودابا قال لك مشاو يديروا الاتحاد المغاربي في تونس. مشاو ينصبوا عليهم عاوتاني ولا شنو؟ الجزائريين تقولوا لنا طاوة طاوة حتى وياهم. ها ناري امي الحاجه، حتى هاد الشيء هذا، امي الحاجة فقدت السيطره، عطاتو لهم 10 vitesses. حنا كطلبنا الناس، حتى حنا كنبقاو نحاولوا نشجعوا الجمهور، نشجعوا الفريق، نشجعوا كل شيء، نكونوا معكم قلب وقلبين، يعني قلب وكل شيء. اه تبارك الله على النساء المغربيات، الميمات وكل شيء، الله العظيم. انتو شوف السيده، الله العظيم الى حارة. ملي كنوليو يهينوكم في دولة اخرى وحنا كنتعاطاو في التواصل الاجتماعي، حقرونا، ما خلاو فينا عين اللي بغاو، كاع النساء الشريفات معايرينهم بالدعاره باش ما بغاو، باش ما بغاو، ما خلاو خميسات، ما خلاو، ما خلاو، ما خلاو. ويلي امي الحاجة تاتيه، ما يبقاش فيك الحال لما تفرجتيش الحلقة الفايته، وجبدنا لهم داكشي صوتا وصوره، وهذاك الشيء راه قال لك راه العيب فيهم، بغاو يلصقوا فينا هنا. وتجيو نتوما وتقولوا لينا الا جاو عندنا حنا غنعاملوه بالاحسن. وعام ما فهمتيش واقيلا امي الحاجه، وصافي راه غنعاملوهم احسن من ديك المعاملة اللي عاملونا بها، والمنقوط راه واجدين، والله تتمشي عندهم القشابه واسعه. نعم سيدي. شحال من مرة تكرسوا عليكم وتكرسوا علينا وعاملتوهم بالاحسن. ايوا حيت امي الحاجة راه الكلاب الضالة هي هذيك، شادير كلب مجعور مسعور، راه تعطيه اللحم وغيعضك. التواصل الاجتماعي راه عامر بالسبان، خلاو فينا غير اللي بغاو، وتجيو نتوما تقولوا حنا الا جاو غادي نتعاملوا معاهم. نتوما الا جاو وغتعاملوا معاهم بلاتي احسن، كنحسبكم ديوتيين، كنحسبكم ما فيكمش عزه النفس ولا الكرامه، واللي رضيتوه لينا رضيتوه لخواتاتكم ولمواتكم. لهذا انا كنقول لكم يا مسؤولين ديال النهضة البركانيه، الا نتوما معولين الا جاوكم الجزائريين تقولوا لنا طاوه طاوه، حتى نتوما وياهم. ترى امي الحاجة كشكشت الخوت، حيت واقيلا كتبدا تسمع بحال هادشي هذا. حنا خاوه خاوه مع الجزائر. ها الحاسة ديال les abonnés اللي تيبداو يخرجوا علينا، كيسمعوا السبان في عيالاتنا، في مواتنا، وقال لك خاوه خاوه. لاش كتجمعنا معاك اخويا؟ الا كنتي خاوه خاوه حتى سير لعندهم كاع، مالنا حنا؟ حتى هاد الناس الجزائر ما نكرش خيرهم، طلعوني. وناري الخوت، بنادم كيبيع بلادو على ود les abonnés، يا ربي السلامه. 2 ريال ديال les abonnés قال لك طلعوه، لو طلعوه معاك. من الاوائل اللي طلعوني، ندخل نوريكم شحال ديال الجزائر كيتبعوني، 30%. انا كيسحب ليا شي 30 مليون، 30% عنده 7 ريال ديال les abonnés مصدعنا بهم. 70% مغاربة و30% من الجزائر. اه هو خلينا يحسبها راسو، قالك 70% مغاربة و30% كراغيله. ايوا شكون اللي كثر؟ شكون اللي مطلعك، بلادك ولا الكراغله؟ مغربي انا، ماشي كاع المغاربة بحالي. ويا صاحبي راه ما كذبتيش يا صاحبي، راه ماشي كاع المغاربة بحالك. المغربي الحر صاحبي راه تيكون بنفسه، بغيرته على بلادو، بالحب ديالو لبلادو، بالوفاء، بزاف ديال الحوايج صاحبي، ما تيبدلش بلادو ب 10 ريال les abonnés. نعم سيدي. ناضوا بعض les tiktokers الخانزين تيهضروا في les lives، قال لك حنا خاوه خاوه. لا خويا، ما خاواش ما خاواش، كل خو راسو. انا خوتي من طنجه حتى القويره. والله الخوتي ما كنت كنظن من جواد قنانه غيقول هاد الهضرة هادي، والله الا طلع رجوله على شي لعاب ديال الميكا. اه ويلي ويلي. حنا خاوه خاوه. مع الجزائر. حطوا انتم وياهم. تاشو مع من سايرين نتعاطاو. قال لك النص هكا والنص الاخر تا هو هكا. ترى ناري الخو، دابا هذا الا مشى حتى جا في 2025 ومشى طاح في السكيريه، غيجيبوه غيبداو يطلعوها به، غيبقاو يقولوا ليه شوف انت ما دير والو، كول واشرب، بقى تقول لنا تيريري. والله ما يخليوه يرجع للشاشائر الخوت، غينشطهم. بنادم اللي كان تيضرب 3 يطرو عاد تيرقد، يولي يضربها مع القبه تيريري غيرقد. Les conservateurs القلعة الكبيرة. ترى بنادم محشاش مع راسو، هذاك الشيء علاش كيبان لهم هما اقوياء، حيت ديما مبوقين. نهار يصحاو غيشوفوا الواقع تبان لهم حاجة اخرى. شوف لينا ودا السير مونتاج، شي واحد يكون ساحي، بغينا نهضروا مع شي واحد ما لقينا معاه من نهضروا دابا. أقولها باسم الشعب الجزائري وباسم الدولة الجزائرية. واخيرا بدا لقينا شي واحد ساحي بدا عنده ما. الأغبياء الجزائريين فشلوا عسكريا، ادوا طريحات، فشلوا سياسيا، ادوا طريحات في المحافل الدولية وفي المواقف السياسية. اقول لي داك الشيء علاش ما بقاوش قادين على الطريحات، قلبوها الكره. صورة لخارطة المغرب فضيحة، يعني صفعة كبيرة، خلاص انتهى الدرس يا غبي. ترى واخا تعيا ما تعطي الدروس للاغبياء ما كتضحك. هوكيستان بداو البكاء، بداو التهرنيط، بداو التفركيله بالعمي ديالي. ويلي السي سعيد، واش هما عاد بداو البكا وبداو التهرنيط اصاحبي؟ وهما راه معروف عليهم البكا والتهرنيط من بكري، كيديروها ويلصقوها فينا حنا. الاندية الجزائرية تتضامن اتباعا الواحدة تلو الاخرى مع اتحاد العاصمة. علاش؟ ما نعرف. انت جايب لي خريطة الصحراء الغربية، راهي قضية في الامم المتحدة مش معترف فيها بدول بلا تبع عليك، ديرها لي في الخريطة. هذا استفزاز للدولة الجزائرية. ترى ناري الخوت، راه واحد ينسيكم في الاخر. تنقول غا هذا اللي غندوز غنلقاه باقلو، غا هذا اللي غندوز غنلقاه شي شوية مكابطي والو. رمو يتعاقب الفريق بركان هذا. ناري هذا بدل لهم كاع السمية الخوت، رجعهم فريق بركان. لا هو village اللفت اللي عندكم هذا. هذا تهديد واستفزاز للجزائر. انت كيف جايب لي خريطة ماشي تاعك تدخلها في الاخر؟ قال لك جايبين لهم خريطة ماشي تاعنا. ومال هذيك خريطة تاع باك هذيك مسلفينا واقيلا. ترى مضروبين بفلاش واحد الخوت، عرفتي الهضرة اللي يقول لك هذا يعاود يقولها لك الاخر. ما تدخلش السياسة في الرياضة. والتنار يا الخوت والله تا حماق هذا، وحق الله الا مصوتين بالله. دابا هما اللي مدخلين السياسة في الرياضة وتيقولوا راه حنا اللي مدخلين السياسة في الرياضة. على حنا اللي قلنا لكم حيدوا الراية ولا حيدوا الخريطة من التيشيرت ديالكم. دابا ها انتم الخوت غادي تشوفوا بعينيكم وغتسمعوا بودنيكم شنو تيقولوا اللعابه ديالهم علينا. دخلنا البارح الصبح على 9 الصباح، كنا تعبانين على الاخر وجوزنا مباراة والحمد لله. دوكا نستناو المباراة القادمة إن شاء الله كما نعملوا فيها. وكي جاكم أصحابي الاستقبال ديال المغاربة؟ الاستقبال كان جيد من إخواننا المغاربة، وكان استقبال رائع، رحبوا بنا والحمد لله. أنتم الخوت شهادة شاهدون من أهلها، تنجيب لكم الشهود ديالهم هما الخوت، يعني ما كرفصوكمش كيف ما كرفصتوا لينا اللعابة ديالنا تما. كان تنظيم جيد من قبل اخواتنا المغاربة. ايوا صحيبي هادشي راه خصك تقولوا لهم صحيبي، تقول لهم بأن المغاربة أهل الكرم والضيافة، ماشي بحالكم يا الجيعانين اللي كرفصتوا لهم الدراري ديالهم في المطار، قولها لهم صحيبي. ودابا الاخوان الغريب في الامر هو على انهم كيقروا باننا كنتهلاو فيهم وكنعاملوهم زوين وكذا وهادي، وانتم تشوفوا في الماتش نسحبوا. نصبروا بقاو دقائق فقط وننتظروا الاعلان الرسمي ديال الحكم على فوز المغرب بعد انسحاب الجزائر كما كتشوفوا. يلا الخوت دابا انتم ما تفهموا حتى لعبه، اللي فهم شي حاجة يفهمنا. قال لك في عشنا وينشنا، نتهلاو فيهم ونكرموهم ونلعبوا معاهم بلا خريطة. والحكم يعلن على فوز المغرب. وانسحاب الجزائر. وناري يا الخوت، ناري الشاد الناس هادو والله صافي الا خرج لهم العقل، حماقوا بالبيان في 2024 صافي تصوطاو. الفريق الجزائري حضر في المقابلة الاولى، لعب ضد المنتخب السعودي، والان كنتفاجئ في المقابلة في البرمجة ديال اليوم لعبت المقابلة ضد المنتخب الكويت والمنتخب السعودي. في المقابلة الثانية حضرت اللجنة الفنية ديال الاتحاد العربي، حضروا حكام من مقدونيا اجانب باش يسيروا المقابلة، انتظروا الوقت الزمني المحدد من طرف الاتحاد الدولي والاتحاد العربي. كيغيب المنتخب الجزائري بانه ما بغاش يلعب هذه المقابلة اللي ضد المنتخب الوطني المغربي. واش غادي نقولوا لهم اصحابي؟ الموش الطبق رد الغابة. قريت واحد ال commentaire الخوت البارح والله حتى الهربه بالله، قال لك منين الخريطة ديالنا مرضاهم ديروا الخريطة ديالنا حتى في الخضرة وال dessert وداك الشيء، باش منين يتصدروا ويمشي لموريتانيا يبغيو يشريو يلقاو فيه الخريطة ديال المغرب يبقاو بالجوع. الجزائر الفريق ديال هذا المنتخب ديال كرة اليد كينسحب من البطولة ديال كأس العرب حيت لعب ضد المنتخب المغربي وما بغاش يلعب حيت موجودة الخريطة ديال المغرب في ال tenue. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله استغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. راه مين قلت لكم الجزائر كتقلب على شي سبب باش تمهد الطريق للانسحاب من كأس افريقيا العام الجاي، قلتوا لي لا. حتى لا صاحبي، انا الوحيد اللي ما نقولكش لا، لانني انا عارفهم وقلت لهم هاد الهضرة هادي شحال هادي، قلت لهم هما راه ما يبغيوش يجيو يلعبوا معنا لسبب واحد، لانهم الا جات الفرقة ديالهم تلعب غيجي الشعب، ولا جا الشعب غيبقاو يقولوا لهم ها انتم شوفوا خاوتي، شوفوا الفرق ما بين المغرب والجزائر، هما غيبغيوش يرجعوا لهم. هذاك الشيء علاش ما يبغيوش يلعبوا معنا في 2025. هنا باش تعرفوا باللي حنا مجاورين مع سبيطار الحماق، سباكاتاك سبيطار الحماق شي قرو عافاك. حتى لا صاحبي ماشي سباكاتاك سبيطار الحماق شي قرو عافاك، وترى ما عندهمش ال réseau. جماعة في مشكل في النت وفي الشبكة، نسجل اللايف. الخبر المباراة لن تلعب رسميا، المباراة لن تلعب. حاولت أرسل إيميل لكن لا يوجد نت ولا أي شيء. المهم الاخوان وصلنا لنهاية الحلقة، ما بقى لنا الا نودعوكم، وتحياتي للمغاربة الحرار اللي ما يدوزوا عار. كنتمنىكم تكونوا ضحكتوا معنا واستمتعتوا معنا ونكونوا خفاف على قلوبكم. ديروا ديك j'aime ما تنساوهاش، واللي ما ديرش abonner يديرها، وتهلاو ليا في راسكم الى حلقة قادمة. Peace. وديما عسكر القمر.